السلام عليكم ورحمة الله حبايب القلب. راح نفتح باكجات، راح نبلش ب package البكيسي هلا ونشوف شو بيطلع لنا. معنا 11900 شدة تقريبا، 300 دولار هدول. يلا بسم الله. هذا المقطع تصوير فيديو. حلو قطعة، حلو حلو. معنا قطعة من أول، قطعة اثنين، ان شاء الله يطلع لنا بلا قطعة بلا ما نشتري قطعة. يلا حظ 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 هالكلام. هي عم بيقولوا الشنطة أسطورية، ما بعرف يعني. البكيسة ما كثير بلعب فيها أنا، بس عم بيقولوا الشنطة الأسطورية. حلو قطعة. لحد هلا ما طلع لنا شيء. ثلاث قطع، قطعتين استبدال، صاروا 5. Material حلوة. وهون عنا قطار وعنا material. حلو material، انا بدي material. تعال نفتح لنا وحدة سحبة ب10 شتات ونفتح بعدها ب10. قطعة حلو. نرجع نجرب هاي الحركة ولا نضرب لنا أول شي 10؟ Drop drop 3 ضربات 10، بعد 3 ضربات. طيب. سولو، بعدين 3 ضربات سولو وضربة كاملة. يا زلمة ما أفهمك يا زلمة، أنت أفهم إنسان عرفته بحياتي. Material حلوة، كثرولنا ماتيريالات. قطعة حلوة حلو حلو حلو. نحن بدنا سلاح، بدنا الشنطة. طب ليش لا الشنطة ولا سلاح؟ شو هاي سجاد صلاة؟ شايفينها كفار؟ آخر فتحة. هي نزلة كرام، هي نزلة. بعرف بعرف. وتقدر أول شغلة فينا نشتري 4 قطع. صار معنا قد ايه؟ 8 قطع. 8 قطع فينا نشتري فيهم الشنطة 3 قطع، الشنطة 3 قطع والبيكسات 3 قطع. اللبسة ما حلوة اللبسة. اشترينا الشنطة والبيكسة وخذ قطعتين كمان. واخذنا البيكسة، اخذنا البيكسة يا جماعة، مع انه ما بنلعب، بس انه يعني عنا بيكسة بيتطوروا. وبناخذ قطعتين material. حلو. لا لا فينا ثلاث قطع material. حلوين. اوف هاي نسيانينا نحن. حلو.